أريد أن أصلح أمام حضراتكم عن كلمة حول الموضوع شمائل وسير النبي الأمي محمد صلى الله عليه وسلم. سادتي وأعزتي، كان نبينا عليه صلوات الله وسلامه عليه أعلم الناس وأورع الناس وأزهد الناس وأكرم الناس وأعدل الناس وأحلم الناس وأعف الناس. لم تمس يده يد امرأة لا يملك رزقها أو عصمة نكاحها أو تكون ذات محرم. كان أسمى الناس لا يبيت عنده دينار ولا درهم، وإن فضل منه شيء ولم يجد من يعطيه له وفجأه الليل لم يأتي إلى منزله حتى يبرأ منه إلى من يحتاج إليه. أيها الإخوة، كان عليه الصلاة والسلام يقبل على أصحابه بالمباسطة حتى يظن كل منهم أنه أعز عليه من جميع أصحابه. كان أشد الناس تواضعا وأكثر الناس مسكنة من غيرهم. أمة الإسلام، إن نبينا عليه صلوات الله وسلامه كان لا يمضي له وقت في غير عمل الله عز وجل أو فيما لا بد له من صلاح نفسه، وكان لا يفقر مسكينا لفقره وزمانته ولا يهاب ملكا لملكه. يدعو هذا وهذا دعاء واحدا، وما ثبت أنه ضرب بيده امرأة وخادما أو غيرهما إلا بحق الإسلام. إخوان الإسلام، إن النبي العربي محمدا كان هينا لينا، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاط في الأسواق ولا بخيل ولا كذوب ولا جبان ولا لعان ولا فاحش ولا يجزي بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويصفح. وما خير رسول الله بين أمرين قط إلا أخذ أيسرهما، ما لم يكن اسما، فإن كان اسما كان أبعد الناس منه، وما ضرب شيئا قط بيده امرأة ولا خادما إلا إن جاهد في سبيل الله، وما انتقم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها. وفي الختام أسأل الله رب العالمين العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يجعلنا متخلقين بإخلاق صفيه وحبيبه ومطيعين ومنقادين لتعاليمه ومقتدين بسنته، فإنه هو الميسر والموفق. وصلى الله تعالى على صفوة عباده وخير خلقه محمد وآله أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.